السلام عليكم. الحلقة الثانيه، انا كملنا الاولى، الحلقة الثانيه، la deuxième part، the second part of this video. Okay، الاخ المدير جمال، اهلا بك واهلا بي. الله يعطيكم ما تمنوا كي عرضتوني وكي جيت لكم، الله يستركم، شكرا. الاخ حسن، مرحبا بك، مرحبا بك. الله يسترك، هكذا طيب. هادو ولادنا اللي دخلوا Bien. Session جديده، عجبتهم، je pense عجبتهم la spécialité، وقلنا لهم الا تبدلوا، قال لك ما نبدلوش هكذا. الله يبارك. Voilà، قال لك ما نبدلوش. Donc الحلقة الثانية نروحوا نشوفوا l'atelier تاع فروي climatisation، وتشوف ولادنا يعني كيفاش يحتكوا مع ال matériel وكامل. عندنا كاع les outils اللي لازم. وان شاء الله يا رب العالمين يوفقنا ربي. إن شاء الله، باش إن شاء الله. نقدروا نخرجوا اجيال. شوف، إن شاء الله، الله نبارك. حنا نسعاو باش نخرجوا un stagiaire بال diplôme تاعو، بصح بيد عامله كفء، يعني اللي ما يعرفش يخدم نعاودوا له العام هكذا، يعاود يقرا ويعاود. لازم يخرج يعرف يخدم، هذا هو المنهاج تاعنا. Le stagiaire يخرج كفء، يد عامله كفء، ماشي يروح للشركة ومن بعد يقول لهم ما نعرفش. احنا عندنا كلش، عندنا الاستاذ ما شاء الله، عندنا l'atelier ما شاء الله. الله يبارك. Donc انا نسحقوا stagiaire ما شاء الله هكذا، stagiaire ما شاء الله. نروحوا كيف كيف. نعم. ها نروحوا ولادي. والله فرحتوني، عباك قلبي راه يضرب. Ça me fait plaisir نجي لزين نشوف انا هكذا، ماذا بيا انا نشوف هكذا. هامني جا ورا هذاك اللي لابس الاحمر ورايا، هاوليك ها هذا مسكين طوايشي يحب ان شاء الله كل يوم يجيبنا، عطينا طمينه كي يجيب شهاده ان شاء الله كل يوم. تسمى كاين انا في الطليان. انا في الطليان، انا في بريطانيا. Bien sûr كاين تخدم، كاين لا لا لا، دير وثائق، تخدم بالدبلوم تاعك ان شاء الله، mais basé لبلادك. دوكا ومن بعد نبعثها تشوفوها، ومن بعد نقول لكم وين تروحوا تشوفوها. بنادم واحد انجليزي ولا جزائري. وين راه هذا؟ لو يشوف يعني. ومن بعد نفهمك كيف نمشي هذه. مازال مازال. اوه، السلام عليكم. انا داخلين l'atelier كيما نقول، الورشه. هذا تاع l'atelier، الورشة يا. فرواي climatisation. Okay. واه، فرواي climatisation، ال matériel doté، كاع ال matériel اللي نسحقوا، من la clim الصغيره، الفريغو الصغير، la chaudière، عندنا les chambres.